الجزائر رفضات تزيد تدعم اوروبا بالغاز. الجزائر رفضات تزيد الانتاج ديالها من الغاز باش تعتق اوروبا. الجزائر رفضات تعاود دوز الغاز ديالها اللي كيمر من المغرب وغادي لاسبانيا باش تزود اوروبا وتعتقهم. محاولة إقناع الجزائر بإعادة تفعيل الأنبوب المار عبر التراب المغربي إلى أوروبا، وين هو قرار تم اتخاذه بشكل سيادي من قبل الجزائر. من مور ما خداو هذا القرار جاي عندهم وزير الخارجيه الامريكي أنتوني بلينكن. حاليا انا كنشوتي هاد لا فيديو هو في المغرب، من المغرب غادي يمشي للجزائر. علاش الجزائر ما بغاتش تزيد الانتاج ديالها من الغاز وتفورني اوروبا اكثر؟ علاش جاي عندهم وزير الخارجيه الامريكي أنتوني بلينكن في هاد الظرفيه؟ واش الجزائر والحكومه الجزائريه دخلت بلا هواها بلا خاطرها لهاد الحرب اللي بين اوكرانيا وروسيا؟ انا كنقول وها علاش. قبل ما ندخلوا في صلب الموضوع خصكم تعرفوا ان لي ريزيرف ديال اوروبا من الغاز الاحتياطات ديالهم غاديين وكينقصوا، ما عمرهم وصلوا لهذا النيفو اللي وصلوا ليه اليوم. وبلا حرب بلا والو في هذا الوقيته من العام كيكونوا لي ريزيرف ديالهم خاويين، حيت كيعاودوا يشريوا الغاز في شهر ماي. دابا ردوا معايا البال مزيان، غنوريكم واحد المنحنيات يقدروا يخلعوكم ديال لي ريزيرف ديال الغاز ديال اوروبا قبل ما بوتين يهجم على اوكرانيا كيفاش كانت حالته. هذا المنحنى الاول هو ديال اوروبا كامله، هذيك 31% هي النسبة ديال العمورية ديال لي ريزيرف ديالو، عامرين ب 31%. كيف ما كتلاحظوا شهر مارس كتبدا تهبط، حتى الاعوام اللي قبل كتبدا تهبط، افريل ماي عاد كيعاودوا يتزودوا من الغاز وكتطلع حتى البرد الجاي عاوتاني، كيدوزوا الصيف حتى البرد الجاي. ديال الدول بحال النمسا واصله ل 18%، النمسا كتقول لهم ما تقطعوش عليا الغاز الروسي. بلجيكا 22%، هولندا 23%، فرنسا 26، الالمان 31، ايطاليا 40، اسبانيا 58، وبريطانيا 88. حيت بريطانيا الاخوان عندها لي ريزيرف ديالها بيرسونيل كتجبدهم من البحر، وهما من الاشخاص اللي كيقولوا خصنا نقطعوا الغاز الروسي حيت هما ما مضرورينش بحال الدول الاخرين. دونك بوتين الاخوان هجم في الوقت المناسب، دونك دارسه عرف يمتى يهجم، كان عارف بانهم غيهجموا عليه اقتصاديا والسلاح اللي كان غيستعمل هو الغاز. وفي هذه الحرب كيبان لي بانه سابقهم، بحال لاعب لي زيشيك، عارف واحد 30 موف ديالو، 30 حركه اللي غادي يدير كان حاسبها ودارس. والحركه الاخرى اللي خرج دابا باش ضرب بها الغرب هي قال لهم ابتداء من السيمانه الجايه خاصكم تخلصوا الغاز ديالي بالروب. قررت اجراءات لتحويل مدفوعات الغاز الطبيعي المباع الى ما يسمى بالدول غير الصديقه الى الروبل الروسي. ما بقيتش غنقبل الدولار، ما بقيتش غنقبل الاورو. ودرت حلقه على هذا الشيء كنصحكم تدخلوا تفرجوا فيها. ومره كيذكرهم بانه ما عمرو استعمل سلاح الطاقه يقطع لهم الغاز تماما. واش داخله في الخطه المستقبليه ديالو؟ ممكن. وهذا الشيء خلى الامريكان والغرب اون غوطار معطلين، مشاو بداو كيقلبوا على الغاز عند الحلفاء ديالهم وحتى عند الاعداء ديالهم. مشاو عند فنزويلا باغي البترول، مشاو لعند ايران كيطلبوا فيها، وهنا كتدخل الجاره ديالنا للساحه الحرب العالميه اللي طاريه بين روسيا وامريكان، الجزائر. تحفظ الجزائر هو تحفظ مبرر بالنسبة إمداداتها الغازية إلى أوروبا. في هذه الفترة الجزائر تساير الوضع وترى تداعيات الوضع في أوكرانيا بالدرجة الأولى. الجزائر هي ثالث أكبر مصدر ديال الغاز لأوروبا من مور روسيا ومن مور النرويج. دونك كنهضروا على أكتور كبير ديال الغاز في أوروبا، وكانت كدوز الغاز ديالها عن طريق أنابيب الغاز اللي كيدوزوا من المغرب واللي سميتو غاز مغرب أوروب. ونهار 31 أكتوبر اللي فات خرج الرئيس عبد المجيد تبون عطى أمر لرئيس السوناطراك باش يقطع دوك الأنابيب ديال غاز مغرب أوروب اللي كدوز من المغرب. حيث أمر الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون بوقف ضخ الغاز الذي كان يمر إلى إسبانيا عبر الأراضي المغربية. دابا بهاد لاكريز اللي طايحه فيها اوروبا وهاد الحرب اللي دار بوتين على اوكرانيا، بغاو امريكان يعتقوا اوروبا بالغاز، وجاو عند الجزائر وقالوا لها عاودي طلقي الغاز. قالوا لهم عاودوا خدموا الانابيب اللي دايزين من المغرب وزيدوا الوتيره ديال الانتاج ديالكم ديال الغاز باش تكاليو على اوروبا، حيت غادا تنوض فوضى في السوق العالمي وفي السوق الاوروبي بالضبط على الغاز. دابا كنشوفوا احتجاجات خياليه كاينين في ايطاليا. تعكس ايضا حجم المخاوف بشان مساله الطاقه في القاره الاوروبيه. اخر فاتوره غاز وصلتني كانت 170 يورو، فيما ارتفعت هذا الشهر إلى 270 يورو، أي بزيادة قدرها 100 يورو. علم أن إيطاليا وإسبانيا هما أكبر مستوردين الغاز الجزائري في أوروبا، والجزائر قالت لا، انا ما غاديش نزيد الوتيره ديالي في الانتاج وما غاديش ندوز من الانابيب المغربيه. علاش خداو هذا القرار؟ هذا هو السؤال اللي عنده ثلاثه ديال الاسباب رئيسيه علاش ما بغاوش يديروا هادشي. السبب الاول والاهم والرئيسي واللي علاش وزير الخارجيه بلينكن شط الطياره وجا حتى لعندهم هو ان روسيا والجزائر حلفاء.
أيها الإخوة، هنا لو تمضي الجزائر في موقف مثل هذا بأنها تعيد تشغيل هذا الخط، سنخسر علاقتنا مع الروس ونخسر علاقتنا مع الدول التي قد تقف إلى جانب. الجزائر كتعتبر روسيا موديل ديالها، حيت عندهم تقريبا نفس التفكير، وعندهم مصالح أمنية ومصالح عسكرية. من أكبر مستوردي الأسلحة الروسية هما الجزائر. تؤكد امتلاك الجزائر لهذه المنظومة الروسية المتطورة المعروفة باسم S-400. ميمكنش يبداو يطيحوا لهم دوك الاسلحه اون بان وروسيا تقطع عليهم الاسافي سيرفيس ابريفون ديالهم ويبقاو يشوفوا في دوك الاسلحه. وعندهم مصالح امنيه، وانا كنقول عندهم حتى مصالح فكريه. الجزائر كيقولوا ما نقدروش نغادروا روسيا، وهذا الشيء علاش اصلا دابا بلينكن كيدور في العالم كامل، كيدور على كاع دوك الدول اللي شاكين فيهم كيساندوا في روسيا بطريقه غير مباشره. حيت الجزائر كانت من الدول اللي بقاو محايدين نهار صوتوا على التدخل الروسي في اوكرانيا في الامم المتحده. العربيه التي امتنعت عن التصويت هي العراق والجزائر والسودان. الجزائر تقول نص القرار لا يصب في مبدأ السلم والحوار في حل النزاعات. ودابا أنطوني بلينكن كيدور على كاع الدول هذه المحايده بين قوسين اللي كتأيد روسيا، باغي يشوف شنو تحت راسهم ويبدل لهم الفكر ديالو، حيت هو خصو يجر لمصالح الغرب والامريكا، غيقول لهم يا معانا يا ماشي معانا. السبب الثاني اللي هما كيقولوا خاص استثمارات كتار، خاصنا نستثمروا باش نخرجوا الغاز بزاف، ولا خرجنا الغاز بزاف خاصنا دي كونطرا في المدى البعيد. كيقولوا ما يمكنش حنا غير تجيو تسدوا بينا واحد المشكل، خاصنا دي كونطرا في المدى البعيد. ولكن هذه لا فيرسيون ديالهم هما للغرب، يقدروا يكونوا كيتخبوا موراها وهما ما باغينش غير يجيو ضد روسيا. فإن زيادة حجم إمدادات الغاز يحتاج إلى مشاريع استثمارية طويلة الآجال. حيت المصالح الاساسيه ديالهم راه مع روسيا ماشي مع الغرب. حيت كنهضروا على دوله عسكريه، الامن والعسكر والسلاح بالنسبه لهم هو اهم حاجه، الاقتصاد وداكشي هو الثاني. دونك عندهم علاقات عسكريه وامنيه مع روسيا. دابا هما السبب الثاني كيقولوا خاصنا نميزيو بزاف ونستثمروا بزاف باش نديروا دي بايب لاين ونستخرجوا داك الغاز ونصفيو داك الغاز عاد نصيفطوه ليكم. دونك خاصنا دي كونطرا في المدى البعيد. وهاد القضيه ديال لي كونطرا في المدى البعيد ما مزياناش لهم هما. علاش ما مزياناش لهم هما؟ غادي نذكركم في السبب الثالث. علاش؟ السبب الثالث هو ان الخزائن ديالهم قراب يتقاضاو الاخوان. الجزائر ماشي هي روسيا، ماشي هي ايران، ماشي هي الفنزويلا. عندها خزائن محدوده وصغار ديال الغاز وديال البترول يقدروا يتقاضاو في اي وقت. الخزائن ديالهم ديال الغاز باقي لهم 54 عام الاخوان. دونك راه ما بقى والو. بهاد الوتيره اللي غاديين بها حاليا باقي 54 عام، الا دوبلاوها غتولي 20 عام. غيدخلوا فلوس بزاف دابا، ولكن ما مزياناش لهم في المدى البعيد. البترول باقي لهم غير 21 عام. تخيلوا معايا الا دوبلاوها تبقى لهم غير 10 سنين، غدا غادي يتقاضوا. المشكل والمصيبه والكارثه اللي عندهم هي ما كايناش استراتيجيه ديال ورا الغاز ورا البترول. هما جاو دابا بداو كيكسيري انت انت خرجتي البترول، انت خرجتي الغاز، تخلصتي شديتي فلوس فرقتي على جينيرو. ومن بعد شنو هي الاستراتيجيه اللي من مور الغاز ومن مور البترول اللي دايره دوله بحال الامارات تستعد لمرحله ما بعد النفط. دونك هاد القضيه ما مزياناش لهم، حيت الا مشاو تقاضاو غيجلسوا يبداو يشوفوا في بعضياتهم. والمشكل الكبير اللي عند الجزائر حاليا وهاد الورطه اللي طاحت فيه هي ماشي في موقف قوه باش تنيغوسي وباش تخرج عينها وباش تفرض الشروط ديالها. ربما هذه واحدة من الضغوطات التي تحاول اوروبا ان تضغط بها على الجزائر لتعويض الغاز الروسي. 98% ديال الصادرات الجزائريه جايين من لي زيدروكاربور والطاقه والبترول والغاز. 98% الاخوان. دونك اكبر مستفيد من هذا البترول وهذا الغاز راهم الجزائريين. 98% و60% ديال المدخول ديال الدوله، ديال لا روسيت ديال الدوله جايه من الطاقه، من البترول والغاز. دونك راه اكبر واحد غادي يضيع هي الجزائر. والاقتصاد الجزائري ماشي هو الاقتصاد الروسي. روسيا قاده على هذه المشاكل، تيلقطوها على العالم، قاده على الصداع، مصوبين انترنت ديالهم، عندهم بحال نظام سويفت ديالهم، عندهم السلاح ديالهم، قادين على هذا اللومبارغو الاقتصادي، عندهم خزائن ديال الذهب خياليه، عندهم خزائن ديال البترول كبار. ثاني اكبر مصدر البترول في العالم هي روسيا. عندهم خزائن ديال الغاز، اكبر خزينه الغاز في العالم كاينه في روسيا. عندهم الحديد، عندهم الفحم. دونك الاخوان راه ما يمكنش تقارن روسيا بالجزائر. الدول اللي قراب للجزائر تقريبا بحال فنزويلا، بحال كوبا، بحال كوريا الشماليه، هادو ما قدروش على لومبارغو الاخوان. نهار نزلوا عليهم بالعقوبات الاقتصاديه خنقوا لهم الشعب. والجزائر ما عندك اصلا ما تخنق، هي اللي فيها كفايه. هذا البلد النفطي الغني لا احد كان يعتقد انه سيصل الى هذه الأزمة الخانقة. فنزويلا كانت من أهم المنتجين النفطيين في العالم لعدة سنوات. يعيش البلد أزمة خانقة.
منذ شهرين لم آكل الأرز، ومنذ 5 أشهر لم أشتري السكر. شوفوا ايران الاخوان دابا هما فرحانين باغيين غير يعاودوا ينيغوسيو مع امريكان الاتفاق النووي ويعاودوا يطلقوهم يصدروا البترول ديالهم ويحلوا الاقتصاد على العالم. وهذه راه ايران ماشي الجزائر. دابا هاد الدوره اللي كيقوم بها وزير الخارجيه أنطوني بلينكن الاخوان من الاخر كيفاش خصكم تفهموها، يا اما معانا يا اما مع غانا، بيض وكحل. وهنا الجزائر طاحت الاخوان في ورطه راسها داخله لهاد الحرب العالميه بلا هواه. وحاليا هاد الغاز وهاد البترول اللي كتمتلك الجزائر لا تحسد عليه. بعد خطرات الاخوان فاش كيكون تسير عوج النعمه كتولي نقمه. اش كيبان لكم الاخوان في هذا الموضوع؟ عطيوني الاراء ديالكم، عطيوني لي كومونتير. اللي عنده معلومات اخرين يضيفهم مرحبا بالجميع. اش كيبان لكم في هذه الورطه اللي طايحه فيها الجزائر؟ واش غادا تزيد الغاز ولا غادا تقطعوا ولا قطعات؟ وكي غادا دير مع الغرب ومع الحلفاء ديالها؟ ولا نزلوا عليهم بعقوبات؟ واش غادي يقدروا يهزوا الراس ولا لا؟ مرحبا بجميع الاراء الاخوان. نتمنى تكون عجباتكم لا فيديو، سورتو نتمنى تكونوا استفدتوا.